السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا اليوم جاناكم بفيديو جديد. اليوم لعبة محاكي السوبر ماركت. طبعا يعني أنا آسف إنه ما صورت لكم، ليش عم بعد آسف إنه أنا ما صورت لكم أول ما هذا أول ما نزلت اللعبة وفتحت المحاكي. طبعا هذا هو هون الفواكه، هون الثلاجة، بعد هون هون الفريزر. فكرت إنه أنا فكرت لما بشتري التراخيص، هي اللي ب600 رخصة 5، فكرت إنه الكولا وال هاي تقدر تحطها بالفريزر، بس لا، لازم تحطها بالثلاجة. أتوقع اللحم والدجاج لازم تحطها بالفريزر. طبعا أنا مستأجر عامل لأنه مالي خلق هذا هذا بطل عم بس في لعب كتير. المهم هون في كرة سلة عندي، شوف على الاحتراف من أول. هذا الاحتراف ما بعرف وين بيقع. طبعا أنا مشتري هذا المكان، الأغراض اللي بتزيد عندي هذه بحطها هون. انت أول اشي يكون عندك رف واحد، تقدر تشتري رف تاني، بس غالي الرف. الرف الواحد ب600 كتير غالي. لهلا عندي 800، راح أجمع مشان أشتري. يا أخيرا أنا إشي أنا أطفي النت. المهم إنه أنا بدي هذا كان اسمه إيه، أكبر المحل ب1500. راح أجمع كمان، أجمع 400 عشان أشتري هاي، لأن أنا ماني مشترية. أكو ما عندي مصاري 900. إذا بدي أصرف على البيض والحليب والبوظة ما بعرف إيش، يلزمني 400، راح يضل عندي 500. خيو اشتري يا أخي. طبعا خلصنا اليوم. لما بتخلص اليوم حط انهاء وخلاص. ما لا ربح، ما ربحنا اشي، خسرنا 184. تالي فخسرة 520 دولار. طبعا انا تعودت كل ما باجي لافتح المحل بقول هي الكلمة. طبعا انا شفت هذا عند ابو الرب اللي ما بيعرفه، بونجور صباح. طبعا ما بعرف انا ليش متعود هيك، صار طول مقطع 4 دقايق. ان شاء الله ما بصير هذا 10 دقايق بخلص الفيديو كله. طبعا اللي بده يعرف ايش هو هاد، لا قصدي انا حاطط خلفية متحركة مو من التلفون نفسه. لا انا نزلت تطبيق اسطوري، ان شاء الله بالفيديو الجاي راح لكم عليه، كتير اسطوري وما بيلزمك لا بتسجل دخول بحسابك بعدين يمكن يسرقوها ولا اي اشي، بس بتفوت عليه تختار الصورة اللي بدك اياها. هي كلها عبارة عن صور هذا. في كمان إذا بدك تغير ال keyboard عشان تكتب عليه يعني لازم بتنزل تطبيق ثاني، فهمتوا؟ طبعا ايدي دائما بتطالع ايدي دائما بتطالع عرقانة، ليش ما بعرف. أنا بتقدر تنط دايما الكبسة يلي يمنا هاي إنه أنت لازم إنه بتركض، بس هيك أنت بتنط، ما بعرف ليش. حاول أسجل جول، أكثر جوال جبتها هي 6، أحاول أجيب أكثر. أيوة بس جول واحد، بس جول واحد. أيوة بس جول واحد. ايش في؟ صح؟ راح كافيه كان حاطة. خلينا نحاسب. طبعا أنا هذا أنا عرفت هاي اللعبة صارت وأنا نزلتها جربتها وأسطورية أسطورية يعني. هذا راح أحط لكم اسم اللعبة بالوصف، راح أحط لكم إياه. لا لعبة ممتعة كمان حلوة. يلي بيسألني متى بدك تطالع وشك، ما راح أطالع إلا لما بوصل إن شاء الله 100 مشترك. لا تفكروا 100,000 مشترك بضل هذا 500 سنة عم بنزل فيديوهات بس مشان أوصل 100,000. لا بس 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 100 مشترك. أيوة حسابك على الفيديو. دقيقتين لسه عادي. طبعا أنا لما بلعب اللعبة عادي بدون ما أصور ما بعرف ليش ما بتعلق. أما لما جيت أصور اليوم هذا عم بعلق شوي. نصيحة مني لا تعطوا الزبون أكتر، لأنه شوفوا عطيته راح أعطيه أقل ما بيعطى، بعطيه هلا هذا بدي أشوف. ها أعطيته أكتر. على شلون؟ شايفين شلون أخذه وراح وما قال أنت أعطيتني أكثر خذ ولا تعطيني أكثر. لا فورا بياخده وبكون هو فرحان. فورا بياخده، لا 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 لا. فورا بياخده وبكون فرحان. أنا آسف إنه أنا عم بسحب القناة كتير، أنا ماني لاقي إشي لأصوره. أول فيديو طويل أنا نزلته كان عن تطبيق ADV Screen مشان تقدر تصور، نصيحة مني لا تنزلوه وتصوروا فيه. أنا ضليت نص ساعة تقريبا عم بصور، تلفون فضى شحن، رجعت أشوفه ولا طلع فيه مشكلة بالصوت، طلع فيه مشكلة بالصوت وما قدرت أنزل الفيديو. الفيديو هو عن ماينكرافت. أنا هذا خليت نص ساعة عم بصور، بالأخير طلع فيه مشكلة بالصوت من وراء التطبيق. فأحسن إشي إذا انتو ما كان عندكم مسجل من التلفون نفسه هذا، بعدين بالكم شوي صار فيديو 10 دقايق خلاص. إن شاء الله بكون عجبكم الفيديو، لا تنسوا لايك واشتراك وبس، مع السلامة.